يا مساء الورد والفل على المستمعين الجمال، اهلا بكم في حلقه جديده من برنامجكم ايامنا الحلوه. معاكم أميرة غزال. واحمد البنداري. موضوع حلقتنا النهاردة بعنوان سبحان الله، حلقتنا النهارده فعلا ليله العيد. اعزائي المستمعين، كل سنه وانتم طيبين وبصحه وبسعاده بمناسبه عيد الاضحى المبارك. كل سنه وانت طيبه يا امير. كل سنة وانت طيب يا أحمد، وكل السادة المستمعين طيبين ومبسوطين. الله أكبر الله. تعالوا نفتكر كده مع بعض شويه من اجواء العيد الجميله بتاعت زمان ونقارنها بدلوقتي. ياه على عيد زمان، قد ايه الأجواء كانت فعلا جميلة. سمعيني بقى. والله لبس العيد اللي كان بينام في حضننا على السرير، الخروف اللي كنا بنلعب معاه قبل ما نذبحه، لا وكمان كنا بنفسحه. لا، الخروف ده بقى كان قصة تانية. تقعدي كده مصاحباه 3 أيام ولا حاجة واكتر كمان، وبعدين تلاقي تاني يوم والدتك بتقولك تعالي كلي الفتة. ايه يا جماعة في ايه؟ انا هاكل صاحبي كده؟ صعب، كان صعب عليا قوي الحوار ده. تعيش. فعلا. واللحظة بقى اللحظة بقى الكبيرة بقى دي اللي أهالينا كانوا بيندهوا علينا عشان ناخد العيدية. يا لهوي. ولا بقى نعد بقى. أغاني العيد اللي لحد دلوقتي أنا ما بحسش بفرحة العيد غير لما بسمعها، خصوصا ساعدنا بيها. مدام صفاء ابو السعود لها اثر كبير عند كل الاجيال بصراحه. والله عندك حق يا اميره، فعلا كانت حلوه قوي وكانت جميله بصراحه. يعني مثلا انا كنت هقول لك انا ما كنتش بنام ليله العيد دي علشان بس اقوم اصحى البس جزمه العيد، وخصوصا الجزمه بقى اللي بتنور. انا مش عارف الناس لسه عارفين القصه دي ولا لا. كانت الجزم على ايامنا بتنور في مش العيد. أي حد كان بيلبسها دي على كانت حاجه جامده قوي الجزمه بتنور دي. والله عيد اللحمه كمان، يعني عيد بقى اللحمه ده كنت تاكلي الفته وتاكلي كل مشتقات اللحمه، فته وكبده وسجق، كل الانواع اللحمه. تتعشي وتتغدي فته، تروحي عند الناس دول تلاقي عاملين برضو فته. ويا سلام بقى لما انت تهاتي زمايلك واصحابك واهلك طبعا بفته او كده. كانت اللحمه برضو رخيصه زمان، ما اقولكيش كنا بنوزع لحمه طول ما احنا ماشيين. والله يا احمد، بعيدا عن حله الفته اللي احنا وقعنا فيها دي، كنت نباتيه اساسا، ودي المفاجاه. الله. الساده المستمعين، لا ربنا معاكي بجد، ما اقدرش على الكلام ده. انا كنت بحب في العيد الخروجات، ومش الخروجات بمعنى الخروجات، يعني بابا كان ياخدنا اول يوم نروح نزور عمامي وخالاتي الكبار، بعدين هم تاني يوم يجوا لنا واحنا نديهم عيديه وهم يدونا عيديه. قد ايه انا كنت ببقى مبسوطه قوي بالموضوع ده، وفعلا انا حسيت ان ده وطد علاقتنا ببعض كصله رحم. والله يا اميره ده فعلا كان اللي كان بيحصل زمان. بس يا ترى بقى دلوقتي؟ انا بقى مش عارفه الجيل الجديد بيحس ببهجه العيد زي ما احنا كنا بنحس بيه ولا لا؟ مش عارف والله، بس انا حاسس بص الروحانيات دي كانت زمان اقوى من دلوقتي بكتير. انا حاسس دلوقتي كل الجيل يعني بيحتفل اونلاين. عارفه اللي هو مثلا انا بعت لك كل سنه وانت طيب على الواتساب او على الفيسبوك، فخلاص انت كده خلاص خلصت منك. يعني ما رفعتش سماعه التليفون كمان. ستيكر خروف اللي هو بيرقص ده، عارفه يعني، ده كل الشعب بيبعته يعني. ما بيكلفوش نفسهم يكون في كرياتيفيتي حتى يعني. بس وكمان لا، حته العيديه بقى، انا مش عارف انت وصلت الموضوع ده ولا لا. الناس بقوا بيحطوا سقف للعيديه. انا دلوقتي هبعت لك على فودافون كاش، انا دلوقتي يعني حاطط رينج معين ما بقبلش بقل منه. لا الحمد لله ما وصلتش، مش عايزه. الحمد لله انت كنت لسه والله. ما بقاش في احضان، ما بقاش في زيارات، ما بقاش في الدفء بتاع زمان، كله بقى على السوشيال ميديا للاسف يعني. والله يا احمد انا مشفقه عليهم جدا بصراحه، مش عارفه اشفق عليهم ولا هم مبسوطين يعني، بس هو رتم حياتهم بالنسبه لي سريع قوي، مزعج. مش مشغولين في العيد غير بالعيديه وفلوس العيديه، وهيلموا كام في الاخر عشان يروحوا كافيهات ملهاش اي 30 لازمه. والله كل ده كان برضو انا عندك حق فيه كده كتير فعلا. لا عايزين يقوموا يصلوا العيد ولا عايزين يخرجوا يزوروا العيله. طب انتوا بتعملوا ايه في العيد يا جماعه؟ احنا كنا بنعمل كده ده بس يعني، ولا اي حاجه بقت تقيله قوي على قلبهم. والله يا احمد العيد زمان كمان ما كانش انها زي ما قلنا لبس واغاني ولحمه وخروجات بس. العيد كان لمة قلوب، كان دفء عيله واصحاب، كانت فرحه اطفال في الشوارع. فعلا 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 العيد كان من احلى الايام الحلوه. والله عندك حق يا أميرة، الدنيا فعلا اتغيرت ورتم الحياة بقى سريع، بس الروح الحمد لله لسه موجودة. مش عايزين برضو نخلي الصورة قاتمة قدام الناس، يعني لسه في ناس بتفرح وبتقابل وبيخرجوا وبينبسطوا برضو. فعشان كده يا جماعة افرحوا بالعيد
وافرحوا بحبايبكم وافرحوا بحته لحمه حتى لو صغيره. انا عارف ان هي بقت غاليه دلوقتي بس تاكلوها افطروا مع حد تحبوه تاكلوها معاه علشان حتى تحسوا بطعمها. وحتى لو ما فيش لحمه يا جماعه برضه هنبسط نفسنا ونفرح ونعيد. والله فعلا هيبقى احلى طعم. عزيزي المستمع، احكي لنا بقى على ذكرياتك زمان في العيد، ويا ترى بتحس اكتر بالعيد زمان ولا دلوقتي؟ وكل سنة وانتم طيبين وعيد أضحى سعيد، ويا رب نشوفكم على كل خير في حلقة جديدة وموضوع جديد من برنامجكم أيامنا الحلوة. واوعوا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة عشان يوصل لكم كل جديد. وما تنسوش تبعتوا الحلقة لكل حد بيحبكم وبتحبوه وعايزين تعيدوا عليه. كان معكم أميرة وأحمد.